فرقاطة فريم متعددة الأغراض هي واحدة من الأعمال التمثيلية لخطة بناء الفرقاطة المتطورة في العالم، وهو أيضا نموذج لمشاريع التعاون الدفاعي الدولي. تستخدم تجربة تطوير فرقاطات فئة لافيت ومدمرات فئة هورايزون على نطاق واسع على متن السفينة، مجهزة بالرادار على مراحل ونوع الدفاع الجوي لإطلاق صاروخ للدفاع الجوي. يمكن أن تضرب الأهداف الجوية والمائية والأرضية. لديه قدرات هجومية إقليمية قوية. منذ الثمانينيات بدأت الدول الأوروبية حريصة على تطوير الأسلحة والمعدات بشكل مشترك. بعد انتهاء الحرب الباردة مع تفكك حلف وارسو، لقد تغير تركيز المهام القتالية لأسطول الدول الأوروبية من مقاومة هجوم واسع النطاق للبحرية السوفيتية إلى اتجاه العمليات الساحلية وتعدد المهام المعقدة. تحقيقاً لهذه الغاية، بدأت الدول الأوروبية في السعي لبناء سفينة حربية سطحية جديدة لتلبية احتياجات العمليات البحرية المستقبلية. في ذلك الوقت، بعد المدمرة من فئة هيرايس، بدأت فرنسا في تطوير جيل جديد من الفرقاطات الأرضية المضادة للغواصات. يعرف هذا البرنامج باسم الفرقاطة متعددة المهام. من نهاية عام 2001 إلى بداية عام 2002 تدرس مكاتب بناء السفن الإيطالية والفرنسية احتياجات بناء السفن الخاصة بهم، ووجدوا أن العديد من احتياجات البلدين متطابقة. لذلك قام البلدان بإطلاقه في عام 2002 وأعلن رسمياً أنهما سيعملان معاً مرة أخرى. تم تغيير اسم الخطة إلى الفرقاطة الأوروبية متعددة المهام. ثم توصلت فرنسا وإيطاليا إلى اتفاق مبدئي بشأن المشروع. قرر تخصيص نفقات البحث والتطوير وفقاً لاحتياجاتك الخاصة. بعد ذلك ستتبع فرنسا والدولتان احتياجاتهما الخاصة. خطط مخصصة لبناء 27 فرقاطات فريم. من بينها فرنسا بحاجة إلى 17، بما في ذلك 8 مضادة للغواصات و9 هجوم بري. إيطاليا بحاجة إلى 10، بما في ذلك 4 المضادة للغواصات و6 للأغراض العامة. من أجل تقليل تكلفة البناء إلى حد كبير وتقصير دورة التطوير قدر الإمكان، تستخدم فرقاطات فريم الكثير من التكنولوجيا الناضجة من فرقاطات فئة لافيت ومدمرات هيرايس. لا تطور تقنية جديدة إذا كان بإمكانك استخدامها مباشرة. هذا يجعل تكلفة الفرقاطة فريم أرخص بكثير من نفس النوع من السفن الحربية في أوروبا. من أجل تلبية الاحتياجات المختلفة لفرنسا وإيطاليا في نفس الوقت، أطلقت فرقاطة فريم 4 نماذج. هناك نوعان مضادان للغواصات، نوع واحد للهجوم البري ونوع عام. وصلت الدرجة الشائعة للمنصات والمكونات بين الطرز المختلفة إلى أكثر من. في النهاية، تتبنى الفرقاطة فريم النوع أحادي الهيكل. النسخة الفرنسية تزيح 6000 طن عند التحميل الكامل. النسخة الإيطالية لديها إزاحة حمولة كاملة تبلغ 6700 طن. هذه الحمولة ليست أدنى من المدمرات. بالإضافة إلى ذلك، يبلغ الحد الأقصى لمدى فريم 6000 ميلاً بحري. السرعة القصوى 27 عقدة مع 46 يوماً من الاكتفاء الذاتي. ليس هذا فقط، فرقاطات فريم آلية أكثر من هيرايس لتقليل متطلبات القوى العاملة وتعزيز الكفاءة التشغيلية. يجب أن أقول فريم في إجراءات التخفي، خط أنابيب البناء المعياري، نظام الطاقة، تصميم نظام إدارة السفن ونظام القتال لافت للنظر. يبلغ طول السفينة 140 متراً وعرضها 19.7 متراً. تبلغ سعة الحمولة الكاملة 5.75 طناً والسرعة القصوى 27 عقدة. يتأثر التصميم الخارجي إلى حد كبير بتصميم فئة لوفي. حتى الرادار الهرمي الشكل فوق الصاري إنه امتداد لرادار سفينة مشتقات لوفي دريدناو. يتكون من 10 وحدات هيكل و6 وحدات هيكل علوي ووحدتين صاري ووحدة مدخنة. تم تحسين درجة الأتمتة بشكل كبير مقارنة بالماضي لتقليل متطلبات القوى العاملة وتعزيز الكفاءة التشغيلية. كما تحسن مستوى المعيشة. والفرقاطة فريم، على الرغم من أنها ليست أول فرقاطة في العالم بتصميم متخفي، لكنها أصبحت الآن زعيمة السفن الحربية الشبح بالكامل. تعتبر السفينة تماماً تصميم التخفي في العديد من الجوانب مثل الشكل والأشعة تحت الحمراء والصوت تحت الماء وما إلى ذلك. من أجل تقليل انعكاس الرادار عبر المقطع العرضي للبدن، تم تصميم الهيكل العلوي والقاعدة الطافية للفرقاطة فريم بميل من 7 إلى 11 درجة. هذا يقلل من قوة الصد. بالإضافة إلى ذلك، فإن الشكل العام لفريم نظيف وأنيق. يتم حزم قاذفات الصواريخ وما إلى ذلك في غلاف متعدد السطوح قدر الإمكان.
تم دمج الهيكل العلوي المغلق في جانب السفينة. تم أيضا دمج جميع هوائيات الرادار والحرب الإلكترونية في الصارين. بالإضافة إلى ذلك، فإن الهيكل الخارجي للفرقاطة فريم وصريها مطليان أيضا بطلاء ممتص للرادار. شدة الانعكاس مماثلة لتلك الخاصة بقارب صيد صغير. أما عن السلطة، اختارت كل من فرنسا وإيطاليا نظام الطاقة كودلوك ونفس المحرك الرئيسي. إيهائلام شرطة 2500 جي 4 توربينات غازية و4 مجموعات مولدات ديزل بقوة 2816 حصان. وتتراوح السرعة القصوى بين 27 و 28 عقدة، ويمكن أن تستمر في العمل في البحر لمدة 45 يوما. من حيث رادار الدفاع الجوي، قررت فريم استخدام رادار إمباو من البداية. تبلغ أقصى مسافة للكشف عن الهواء حوالي 250 كيلومترا، وتبلغ أقصى مسافة للكشف عن الطائرة حوالي 80 كيلومترا. يمكنه تتبع أكثر من 500 هدف في نفس الوقت. وبعد ذلك، أخيرا إلى أهم سلسلة من الأسلحة. تم تجهيز قوس الفرقاطة فريم بمدفع أوتو ميليرا 76 ملم. المساحة المخصصة لاستبدال المدفع البحري عيار 127 ملم محجوزة، ويمكن تعديلها وفقا للحالة اللاحقة. على الأرض هناك مجموعتان من أنظمة الإطلاق العمودي سيلفي إيه شرطة 708 المركبة. من بينها نظام الإطلاق إيه شرطة 43 مليء بصواريخ أستر شرطة 15 للدفاع الجوي قصيرة المدى. يتم تحميل إيه شرطة 70 بصاروخ كروز المضاد للأرض سكالد نايفل. نوع الدفاع الجوي هو 4 مجموعات من سيلفي إيه شرطة 508 أنظمة إطلاق عمودية. تحميل 16 صاروخا قصير المدى من طراز شن شرطة 15 مضاد للطائرات، و16 صاروخ دفاع جوي من طراز شن شرطة 30. تم تثبيت نظامي إطلاق صواريخ فلين غفش رباعي الأسطح في وسط الهيكل. نظامان لإطلاق توربيد ثلاثي 324 ملم. نظامان ثابتان لإطلاق توربيد 324 ملم. الطائرة الحاملة هي طائرة هليكوبتر نيناج شرطة 9 مضادة للغواصات. والبيانات الخاصة بهذه السفينة بنيت بقوة البلدين. حمولة الصف الكامل من 5000 إلى 10,000 طن. كابتن 140.4 متر. عرض 19.7 متر. السرعة 27 عقدة. الإزاحة بالحمولة الكاملة 6250 طنا. نطاق الانطلاق 5214 ميلا بحريا 18 عقدة. الأسلحة هي 8 صواريخ MM-40 فلاينج فيش المضادة للسفن، 4 قاذفات صواريخ تسايا وإمكات 2 المضادة للسفن. نظام إطلاق الصواريخ العمودي إيه 70. نظام سيلفا لإطلاق صاروخ 43. صاروخ زيوان -15 مضاد للطائرات. 1 بندقية أوتو ميلارا عيار 127 ملم 64. 1 مدفع أوتو ميليرا البحري عيار 76 ملم. 2 مدفع عيار 20 ملم. 1 مروحية نيناج 90 المضادة للغواصات بالإضافة إلى 2 نيناج 90. أو طائرة هليكوبتر من طراز نيناج 90 بالإضافة إلى طائرة هليكوبتر من طراز 101 مل. هذه السفينة القوية بعد الإفراج عن البيانات، من المؤكد أنها حظيت بتأييد العديد من البلدان. اشترت مصر ما مجموعه 3 سفن من فرنسا وإيطاليا بتكلفة باهظة. كما تم الانتهاء مؤخرا من مرافقة الجيل التالي لإعادة تشغيل الولايات المتحدة. في النهاية، فازت الشركة التي بنت الفرقاطة الأوروبية متعددة المهام بالمناقصة. يوضح هذا أيضا الطبيعة المتقدمة للفرقاطة فريم. بشكل عام، تم تطوير الفرقاطة فريم متعددة المهام بشكل مشترك من قبل فرنسا وإيطاليا. إنها سفينة حربية سطح حديثة ممتازة. تتمتع السفينة بقدرات خلسة وقوة ممتازة وخط أنابيب بناء رائد، بالإضافة إلى مجموعة متنوعة من الوظائف لها أداء ممتاز. يوفر بشكل غير مباشر اتجاها مرجعيا لبناء المدمرات والفرقاطات في البلدان الأخرى. يمكن القول أن التصميم متعدد الأوجه لفريم يقود مباشرة اتجاه الفرقاطات العالمية. ماذا تعتقدون أيها الشباب حول هذا؟ مرحبا بكم في ترك رسالة في منطقة التعليق. شكرا للمشاهدة.